شوي البيت والله تطهنت البيت وتلوحت وتلاحت حوايج ومضربها هاي تيندا تو احنا بكي الرباعي عتار انا بي انا بيوت تو طنقراس مشي تيندا مره جيت البيت رعيت الوالده هاي توجد الحمد لله عمرها 88 سنه ومدات توجد البيت قالت لي البيت انهيني من البيت وخليني منها مرة رجعت لها قلت لقيت بيتنا تحكي عليه غصتها على الوالده زهدتها ثم حرايا يونك صرفتها قلت بديت مجهودة ولا عاد عندي لا كرم لا جودة من يكون تبكي ينبان قطعة صودة وين السحارة تقابل كربتها ويدورن عليها مباركة ومسعودة شطش حرايا يشتهم بنيتها قلت يشتهوا بنياني يدوروا علي يقلعوا في الجاني واليوم هاني في الدرك نعاني عاد الحمام بيض على رفتها قلت نفضوا لي رفافي في الهمزة تراكب علي السافي وإذا نسألك بالله كانك شافي قداش منا رغوا في رفتها وبالاخص كان قابل شبوب اللافي وغنام ياسر مصفقه فكتها قالت وقت مطرت بنوني وقداش منها صايبه جتوني واليوم بخر صوم دت هنوني نبعتها وسلمت في بيعتها قررت في بيعانه وقلت لها ويست من شبحك ومن بنيانك وراحت ايامي غربت كيامك ويست منها الباديه ونزهتها قالت جيب الجمل وارفدني غير هزني من بلادك بعدني جيب الحطب والعافيه ووقفني وبطل عليك الباديه وهرجتها لقيت بيتنا تحكي على غصتها والوالدة زهدتها ثمش حرايا اللي مصرفتها على جناح الشباب ما يعرف في البيت الله أعلم. ولدي قال نديروا كهرباء قلت احنا بدو خاطين الحضارة كلها ناس نكسبوا كان الغنم ويبلها احنا بدو ناس عروبة احنا نكسب المهري نحب الكوبة وخليك منها الكهرباء مهزوبة ساعات تبدأ راقدة عجلها أما هو ما تصعب عليه الجوبة وحتى البعيدة الوعي سهلها احنا نكس بالشوية احنا نقص دوبرق شعل بضي احنا نسكن بجوج البعيدة خلية حتى بعيدة المرض لو نوصلها احنا نشتهو بيت الشعر مبنية ولله كيف نشوف هني حلها هذيك دار بابايا قلت لها خليك من دارك اللي فيها مرايا بيت ساسها وحيوتها سفايا سبيتها من الليل دانا نعلها احنا نكس بوها الناقة احنا قبلنا تسمع زهير سياقة بلا خص كان عادوا مع رفاقة يهاجوا عليها اصواتهم تجملها يزوزوه بر البعد شين رواقه وخيور ياسر باهي توصلها قلت لك انا بخليها نتغادر غدت على ماليها وقداش منها رجال لعبت بيها ما زلت نتحدث على بهدلها مغني الطفل هنايا قلت المهري ايام ما فاتوا غير حسب زي المشو وماتوا وقداش عنا رجال بكري خاطوا وسكنوا البلاد البعد ومنازلها اليوم الكهرباء مطلوبه خليك من مهري وخلي ركوبه وفي البر جمله تدوره في نوبه ولا تحس من ميتور هالعجلها احنا بدو خاطين الحضارة كلها ناس نكسبوا وكان الغنم ويبلها